بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فبالسند المتصل منا إلى الشيخ الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث ورأس المحدثين في القديم والحديث، أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة الجعفي البخاري رحمه الله تعالى رحمة واسعة، ومتعنا الله تعالى بعلومه آمين. قال حدثنا محمد بن سعيد ابن الأصبهاني قال حدثنا ابن المبارك عن معمر عن همام بن منبه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما سمي الخضر لأنه جلس على فروة بيضاء فإذا هي تهتز من خلفه خضراء. باب. وبه قال حدثنا إسحاق بن نصر قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن همام بن منبه أنه سمع أبا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قيل لبني إسرائيل ادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة، فبدلوا فدخلوا يزحفون على أفواههم وقالوا حطة في شعرة. وبه قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال حدثنا روح بن عبادة قال حدثنا عوف عن الحسن ومحمد وخلاف عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن موسى كان رجلا حيا ستيرا لا يرى من جلده شيء استحيا منه، فآذاه من آذاه من بني إسرائيل، فقالوا: ما يستتر هذا التستر إلا من عيب بجلده، وإما برص وإما أدرة وإما آفة، وإن الله عز وجل أراد أن يبرئه مما قالوا في موسى، فخلا يوما وحده فوضع ثيابه على الحجر ثم اغتسل، فلما فرغ أقبل إلى ثيابه ليأخذها، وإن الحجر عدا بثوبه، فأخذ موسى عصاه وطلب الحجر فجعل يقول: ثوبي حجر ثوبي حجر، حتى انتهى إلى ملأ من بني إسرائيل فرأوه عريانا أحسن ما خلق الله وأبرأه مما يقولون، وقام حجر فأخذ ثوبه فلبسه وطفق بالحجر ضربا بعصاه، فوالله إن بالحجر لندبا من أثر ضربه 3 أو 4 أو 5. فذلك قوله: يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن الأعمش أنه قال سمعت أبا وائل أنه قال سمعت أبا وائل رضي الله تعالى عنه وعنهم قال: قسم النبي صلى الله عليه وسلم قسما، فقال رجل: إن هذه لقسمة ما أريد بها وجه الله، فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فأخبرته، فغضب حتى رأيت الغضب في وجهه، ثم قال: يرحم الله موسى، قد أوذي بأكثر من هذا فصبر. باب. قوله: يعكفون على أصنام لهم متبر خسران، وليتبروا يدمروا ما علوا غلبوا. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال أخبرنا الليث عن يونس عن ابن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم نجني الكباس، وإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: عليكم بالأسود منه فإنه أطيبه. قالوا: كنت أترعى الغنم؟ قال: وهل من نبي إلا وقد رعاها. باب. وإذ قال موسى لقومه: إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. الآية. قال أبو العالية: عوان النصب بين الفكر والهرمة، فاقع صاف لا ذلول لم يذلها العمل تثير الأرض، وليس بذلول تثير الأرض ولا تعمل في الحرث، مسلمة من الغيوب لا شية بياض الصفراء إن شئت صواد، ويقال صفراء كقوله جمالات صفر، فادارأتم اختلفتم. باب وفاة موسى صلى الله عليه وسلم وذكره بعد. وبه قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن ابن طاووس عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال:
أرسل ملك الموت إلى موسى فلما جاءه صكه فرجع إلى ربه فقال أرسلتني إلى عبد لا يريد الموت قال ارجع إليه فقل له يوضع يده على متن ثور فله بما غطت يده بكل شعرة سنة. قال أي رب ثم ماذا؟ قال ثم الموت. قال فالآن؟ قال فسأل الله عز وجل أن يدريه من الأرض المقدسة رمية بحجر. قال أبو هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم فقال أبو هريرة رضي الله عنه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فلو كنت ثم لأريتكم قبره إلى جانب الطريق تحت الكثيب الأحمر. قال وأخبرنا معمر عن همام قال حدثنا أبو هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن وسعيد بن المسيب أن أبا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قد استبد رجل من المسلمين ورجل من اليهود فقال المسلم والذي اصطفى محمدا على العالمين في قسم يقسم به فقال اليهودي والذي اصطفى موسى على العالمين فرفع المسلم عند ذلك يده فلطم اليهودية فذهب اليهودي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأخبره الذي كان من أمره وأمر المسلم فقال لا تخيروني على موسى فإن الناس يصعقون فأكون أول من يفيق فإذا موسى باطش بجانب العرش فلا أدري أكان في من صعق فأفاق قبلي أو كان ممن استثنى الله عز وجل. وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن أن أبا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم احتج آدم وموسى فقال له موسى أنت آدم الذي أخرجتك خطيئتك من الجنة قال له آدم أنت موسى الذي اصطفاك الله برسالاته وبكلامه ثم تلوموني على أمر قد قدر علي قبل أن أخلق فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فحج آدم موسى مرتين. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا حصين بن نمير عن حصين بن عبد الرحمن عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال خرج علينا النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال عرضت علي الأمم ورأيت سوادا كثيرا سد الأفق فقيل له هذا موسى في قومه. باب قول الله عز وجل وضرب الله موسى مثلا إلى قوله وكانت من القانتين. وبه قال حدثنا يحيى بن جعفر قال حدثنا وكيع عن شعبة عن عمرو بن مرة عن مرة الهمداني عن أبي موسى رضي الله تعالى عنه وعنهم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كمل من الرجال كثير ولم يكمل من النساء إلا آسيا امرأة فرعون ومريم ابنة عمران وإن فضل عائشة على النساء كفضل الثريد على سائر الطعام. باب قوله إن قارون كان من قوم موسى الآية لتنوء ولا تثقل. وقال ابن عباس أولي القوة لا يرفعها العصمة من الرجال يقال الفرحين المرحين وكأن الله مثل ألم تر أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر يوسع عليه ويضيق. باب قول الله عز وجل وإلى مدين أخاهم شعيبا إلى أهل مدين لأن مدين بلد ومثله واسأل القرية واسأل العير يعني أهل القرية وأهل العير وراءكم ظهريا لم تلتفتوا إليه ويقال إذا لم تقض حاجته ظهرت حاجتي وجعلتني ظهريا. والظهري أن تأخذ معك دابة أو وعاء تستظهر به مكانتكم ومكانكم واحد يغنو يعيش تحزن وتحزن آسى أحزن. وقال الحسن إنك لأنت الحليم الرشيد يستهزئون به. وقال مجاهد ليكة الأيكة في يوم الظلة إضلال العذاب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم.
باب قول الله عز وجل وإن يونس لمن المرسلين إلى قوله وهو مليم. قال مجاهد مذنب المشحون الموقر فلولا أنه كان من المسبحين. الآية فنبذناه بالعراء لوجه الأرض وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين من غير ذات أصل الدباء ونحوه وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين. ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم كظيم وهو مغموم. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن سفيان قال حدثني الأعمش قال وحدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن أبي وائل عن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يقولن أحدكم إني خير من يونس زاد مسدد يونس بن متى. وبه قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أبي العالية عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما ينبغي لعبد أن يقول إني خير من يونس بن متى ونسبه إلى أبيه. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير عن الليث عن عبد العزيز بن أبي سلمة عن عبد الله بن الفضل عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال بينما يهودي يعرض سلعته أعطي بها شيئا كرهه فقال لا والذي اصطفى موسى على البشر فسمعه رجل من الأنصار فقام فلطم وجهه وقال تقول والذي اصطفى موسى على البشر والنبي صلى الله عليه وسلم بين أظهرنا. فذهب إليه فقال يا أبا القاسم إن لي ذمة وعهدا فما بال فلان لطم وجهي فقال لم لطمت وجهه فذكره فغضب النبي صلى الله عليه وسلم حتى رؤي في وجهه ثم قال لا تفضلوا بين أنبياء الله فإنه ينفخ في الصور فيصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم ينفخ فيه أخرى فأكون أول من بعث فإذا موسى آخذ بالعرش فلا أدري أحوط بطاقته يوم الطور أم بعث قبلي ولا أقول إن أحدا أفضل من يونس بن متى. وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن سعد بن إبراهيم قال سمعت حميد بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا ينبغي لعبد أن يقول أنا خير من يونس بن متى. باب قوله واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت يتعدون يتجاوزون إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شوارع ويوم لا يثبتون إلى قوله خاسئين بئيس شديد. باب قول الله عز وجل آتينا داود زبورا. الزبر الكتب واحدها زبور وزبرت كتبت ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه. قال مجاهد سبحي معه والطير وألنا له الحديد أن يعمل صادقات الدروع وقدر في السرد المسامير والحلق لا تدق المسمار فيتسلسلا ولا تعظم فيقسما أفرغ أنزل بسطة زيادة وفضلا. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن همام عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم خفف عن داود القرآن فكان يأمر بدوابه فتسرج فيقرأ القرآن قبل أن تسرج دوابه ولا يأكل إلا من عمل يديه. رواه موسى بن عقبة عن صفوان عن عطاء بن يسار عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال أخبرنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب أن سعيد بن المسيب أخبره وأبا سلمة بن عبد الرحمن عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم أني أقول
والله لأصومن النهار ولأقومن الليل ما عشت. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم أنت الذي تقول والله لأصومن النهار ولأقومن الليل ما عشت؟ قلت قد قلته. قال إنك لا تستطيع ذلك فصم وأفطر وقم ونم وصم من الشهر 3 أيام فإن الحسنة ب10 أمثالها وذلك مثل صيام الدهر. فقلت إني أطيق أفضل من ذلك يا رسول الله. قال فصم يوما وأفطر يومين. فقلت إني أطيق أفضل من ذلك يا رسول الله. قال فصم يوما وأفطر يوما وذلك صيام داود وهو أعدل الصيام. قلت إني أطيق أفضل منه يا رسول الله. قال لا أفضل من ذلك. وبه قال حدثنا خلاد بن يحيى قال حدثنا مصر قال حدثنا حبيب بن أبي ثابت عن أبي العباس الشاعر عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال قال لي النبي صلى الله عليه وسلم ألم أنبأ أنك تقوم الليل وتصوم النهار؟ فقلت نعم. قال فإنك إذا فعلت ذلك هجمت العين ونفحت النفس. ثم من كل شهر 3 أيام فذلك صوم الدهر أو قال كصوم الدهر. قلت إني أجد به. قال مصر يعني قوة. قال فصم صوم داود وكان يصوم يوما ويفطر يوما ولا يفر إذا لاقى. باب أحب الصلاة إلى الله صلاة داود وأحب الصيام إلى الله صيام داود وكان ينام نصف الليل ويقوم ثلثه وينام سدسه ويصوم يوما ويفطر يوما. قال علي وهو قول عائشة رضي الله تعالى عنها ما ألفاه السحر عندي إلا نائما. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان عن عمرو بن دينار عن عمرو بن أوس الثقفي أنه سمع عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب الصيام إلى الله صيام داود وكان يصوم يوما ويفطر يوما وأحب الصلاة إلى الله صلاة داود وكان ينام نصف الليل ويقوم ثلثه وينام سدسه. باب واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب إلى وفصل الخطاب. قال مجاهد الفهم في القضاء ولا تشتت ولا تسرف واهدنا إلى سواء الصراط. إن هذا أخي له 99 نعجة يقال للمرأة نعجة ويقال لها أيضا شاة ولي نعجة واحدة. فقال أكفلنيها مثل وكفلها زكريا ضمها وعزني غلبني صار أعز مني أعززته جعلته عزيزا. في الخطاب يقال المحاورة. لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء الشركاء فتناه. قال ابن عباس اختبرناه وقرأ عمر رضي الله عنه فتناه بتشديد التاء فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب. وبه قال حدثنا محمد قال حدثنا سهل بن يوسف قال سمعت العوام بن حوشب عن مجاهد قال قلت لابن عباس رضي الله عنهما وعنهم أنزل في صاد فقرأ من ذريته داود وسليمان حتى أتى فبهداه مقتده. فقال ابن عباس نبيكم صلى الله عليه وسلم ممن أمر أن يقتدي بهم. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا وهيب قال أخبرنا أيوب عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم قال ليس الصاد من عزائم السجود ورأيت النبي صلى الله عليه وسلم يسجد فيها. بسم الله الرحمن الرحيم. باب قول الله عز وجل ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب الراجع المنيب. وقوله وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي. وقوله واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. وقوله ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له أذنبنا له عين القطر الحديد. ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. يعملون له ما يشاء من محاريب. قال مجاهد بنيان ما دون القصور وتماثيل وجفان كالجواب كحياد الإبل. وقال ابن عباس كالجوبة من الأرض وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. إلا دابة الأرض تأكل من سته عساه. فلما خر إلى في العذاب المهين حب الخير عن ذكر ربي من ذكر ربي فطفق مسحا يمسح أعراف الخيل وعراقيبها الأسفاد والبثاق.
وقال مجاهد السافنات سفن الفرس رفع إحدى رجليه حتى تكون على طرف الحافر الجياد الصراع جسدا شيطانا رخاء طيبة حيث أثاب حيث شاء فمن أعط بغير حساب بغير حرج. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن محمد بن زياد عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن عفريتا من الجن تفلت البارحة ليقطع علي صلاتي فأمكرني الله منه فأخذته فأردت أن أربطه على سارية من سوار المسجد حتى تنظروا إليه كلكم فذكرت دعوة أخي سليمان رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعده فرددته قاسيا عفريت متمرد من إنس أو جان مثل زبنية جماعته زبانية. وبه قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا مغيرة بن عبد الرحمن عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال قال سليمان بن داود لا توفن الليلة على 70 امرأة تحمل كل امرأة فارسا يجاهد في سبيل الله فقال له صاحبه إن شاء الله فلم يقل فلم تحمل شيئا إلا واحدا ساقطا أحد شقيه. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لو قالها لجاهدوا في سبيل الله. قال شعيب وابن أبي الزناد 90 بو أصح. وبه قال حدثنا عمر بن حفص قال أخبرنا أبي قال حدثنا الأعمش قال أخبرنا إبراهيم التيمي عن أبيه عن أبي ذر رضي الله عنه وعنهم قال قلت يا رسول الله أي مسجد بني أولا؟ قال المسجد الحرام. قلت ثم أي؟ قال ثم المسجد الأقصى. قلت كم كان بينهما؟ قال 40 ثم حيثما أدركتك الصلاة فسل والأرض لك مسجد. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب قال أخبرنا أبو الزناد عن عبد الرحمن حدثه أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه وعنهم أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول مثلي ومثل الناس كمثل رجل يستيقظ نارا فجعل الفراش وهذه الدواب تقع في النار. قال وكانت امرأتان معهما ابناهما جاء الذئب فذهب بابن إحداهما فقالت صاحبتها إنما ذهب بابنك وقالت الأخرى إنما ذهب بابنك فتحاكمتا إلى داود فقضى به للكبرى فخرجتا على سليمان بن داود فأخبرتاه فقال ائتوني بالسكين يشقه بينهما فقالت الصغرى لا تفعل يرحمك الله وابنها فقضى به للصغرى. قال أبو هريرة رضي الله عنه والله إن سمعت بالسكين إلا يومئذ وما كنا نقول إلا المدية. باب قول الله عز وجل ولقد آتينا لقمان الحكمة إلى قوله عظيم يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل إلى فخور تسعر الإعراض بالوجه. وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن الأعمش عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله رضي الله عنه بعدهم قال لما نزلت الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم قال أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أينا لم يلبس إيمانه بظلم فنزلت لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. وبه قال حدثنا إسحاق قال أخبرنا عيسى بن يونس قال حدثنا الأعمش عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله رضي الله عنه وعنهم قال لما نزلت الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم شق ذلك على المسلمين فقالوا يا رسول الله فأينا لا يظلم نفسه؟ فقال ليس ذلك إنما هو الشرك. ألم تسمعوا ما قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. باب قول الله واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. قال مجاهد فعززنا شددنا. وقال ابن عباس طائركم مسائبكم. باب قوله ذكر رحمة ربك عبده زكريا إلى قوله لم نجعل له من قبل سميا. قال ابن عباس مثلا يقال رضيا مرضيا عتيا عصيا عتايات. قال رب أنا يكون لي غلام وكانت امراتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
إلى قوله 3 ليال سويا يقال سحيها. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا، فأوحى فأشار يا يحيى خذ الكتاب بقوة إلى يوم يبعث حيا خفيا لطيفا عاقرا الذكر والأنثى سواء. وبه قال حدثنا هدبة بن خالد قال حدثنا همام بن يحيى عن قتادة عن أنس بن مالك عن مالك بن سعسعة رضي الله عنه وعنهم أن نبي الله صلى الله عليه وسلم حدثهم عن ليلة أسري به ثم سير حتى أتى السماء الثانية فاستفتح قيل من هذا؟ قال جبرائيل. قيل ومن معك؟ قال محمد. قيل وقد أرسل إليه؟ قال نعم. فلما خلصت فإذا يحيى وعيسى وهما ابنا خالة قال هذا يحيى وعيسى فسلم عليهما. فسلمت فردا ثم قال مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح. باب قوله واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة، وقوله إن الله اصطفى آدم ونوح وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين إلى قوله بغير حساب. وقال ابن عباس وآل عمران المؤمنين من آل إبراهيم وآل ياسين وآل محمد، يقول إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهم المؤمنون. ويقال آل يعقوب إذا صغروا آل ردوه إلى الأصل قالوا أهيل. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني سعيد بن المسيب قال أبو هريرة رضي الله عنه وعنهم سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما من بني آدم مولود إلا يمسه الشيطان حين يولد فيستهل سارقا من مس الشيطان غير مريم وابنها. ثم يقول أبو هريرة رضي الله عنه وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. باب وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك إلى قوله أيهم يكفل مريم. يقال يكفل يضم كفلها ضمها مخففة ليس من كفالة الديون وشبهها. وبه قال حدثنا أحمد بن أبي رجاء قال حدثنا النذر عن هشام قال أخبرني أبي قال سمعت عبد الله بن جعفر قال سمعت عليا رضي الله عنه وعنهم يقول سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول خير نسائها مريم ابنة عمران وخير نسائها خديجة رضي الله عنها وعنهم. باب قوله جل جلاله وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم إلى قوله كن فيكون. يبشرك ويبشرك واحد وجيها شريفا. وقال إبراهيم المسيح الصديق. وقال مجاهد الكال والحليم والأكمه من يبصر بالنهار ولا يبصر بالليل. وقال غيره من يولد أعمى. وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة قال سمعت مرة الهمداني يحدث عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم فضل عائشة على النساء كفضل الثريد على سائر الطعام. كمل من الرجال كثير ولم يكمل من النساء إلا مريم بنت عمران وآسية امرأة فرعون. وقال ابن وهب أخبرني يونس عن ابن شهاب قال حدثني سعيد بن المسيب أن أبا هريرة رضي الله عنه وعنهم قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول نساء قريش خير نساء ركبن الإبل أحناه على طفل وأرعاه على زوج في ذات يده. يقول أبو هريرة على إثر ذلك ولم تركب مريم بنت عمران بعيرا قط. تابعه ابن أخي الزهري وإسحاق الكلبي عن الزهري. باب قوله يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم إلى وكيلا. قال أبو عبيدة كلمته كن فكان. وقال غيره وروح منه أحياه فجعله روحا ولا تقولوا ثلاثة. وبه قال حدثنا صدقة بن الفضل قال أخبرنا الوليد عن الأوزاعي قال حدثني عمير بن هانئ قال حدثني جنادة بن أبي أمية عن عبادة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من
شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه والجنة حق والنار حق أدخله الله الجنة على ما كان من العمل. قال البريد فحدثني ابن جابر عن عمير عن جنادة وزاد من أبواب الجنة 8 أيها شاء. بسم الله الرحمن الرحيم. باب قول الله عز وجل واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها اعتزلت نبذناه ألقيناه شرقيا مما يلي الشرقا فأجاءها أفعل من جئت ويقال ألجأها إذ ضرها تساقط تسقط قصيا قافيا فريا عظيما. قال ابن عباس نفيا لم أكن شيئا وقال غيره النسي الحقير. وقال أبو وائل علمت مريم أن التقي ذو نهبة حين قالت إن كنت تقيا. وقال وكيع عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن البراء عن سريا نهر صغير بالسريانية. وبه قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا جرير بن حازم عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لم يتكلم في المهد إلا 3 عيسى وكان في بني إسرائيل رجل يقال له جريج يصلي جاءته أمه فدعته فقال أجيبها أو أصلي فقالت اللهم لا تمده حتى تريه وجوه المومسات. وكان جريج في سومعته فتعرضت له امرأة فكلمته فأبى فأتت راعيا فأمكنته من نفسها فولدت غلاما فقيل لها ممن فقالت من جريج فأتوه فكسروا سومعته وأنزلوه وسبوه فتوضأ وصلى ثم أتى الغلام فقال من أبوك يا غلام فقال الراعي قالوا نبني سومعتك من ذهب قال لا إلا من طين. وكانت امرأة ترجع ابنا لها من بني إسرائيل فمر بها رجل راكب ذو شعرة فقالت اللهم اجعل ابني مثله فترك ثديها فأقبل على الراكب فقال اللهم لا تجعلني مثله ثم أقبل على ثديها يمسه. قال أبو هريرة كأني أنظر إلى النبي صلى الله عليه وسلم يمس إصبعه ثم مر بابنة فقالت اللهم لا تجعل ابني مثل هذه فترك ثديها فقال اللهم اجعلني مثلها فقالت لم ذلك فقال الراكب جبار من الجبابرة وهذه الأمة يقولون سرقت زنيت ولم تفعل. وبه قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا هشام عن معمر قال وحدثني محمود قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري قال أخبرني سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم ليلة أسري بي لقيت موسى قال فنعته فإذا رجل حسبته قال مضطرب رجل الرأس كأنه من رجال شنوءة. قال ولقيت عيسى فنعته النبي صلى الله عليه وسلم فقال ربعة أحمر كأنما خرج من ديماس يعني الحمامة. ورأيت إبراهيم وأنا أشبه ولده به. قال وأتيت بإناءين أحدهما لبن والآخر فيه خمر فقيل لي خذ أيهما شئت فأخذت اللبن فشربته فقيل لي هديت الفطرة أو أصبت الفطرة أما إنك لو أخذت الخمر غوت أمتك. وبه قال حدثنا محمد بن كثير قال حدثنا إسرائيل قال أخبرنا عثمان بن المغيرة عن مجاهد عن ابن عمر رضي الله عنهما وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم رأيت عيسى وموسى وإبراهيم فأما عيسى فأحمر جعد عريض الصدر وأما موسى فآدم جسيم سبت كأنه من رجال الزبت. وبه قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال أخبرنا أبو زمرة قال حدثنا موسى عن نافع قال عبد الله ذكر النبي صلى الله عليه وسلم يوما بين ظهراني الناس المسيح الدجال فقال إن الله ليس بأعور على إن المسيح الدجال أعور العين اليمنى كأن عينه عنبة طافية وأراني الليل عند الكعبة في المنام فإذا رجل آدم كأحسن ما ترى من أدم الرجال تضرب لمته بين منكبيه رجل الشعر
يقطر رأسه ماء واضعا يديه على منكبي رجلين وهو يطوف بالبيت، فقلت من هذا؟ فقالوا هذا المسيح ابن مريم. ثم رأيت رجلا وراءه جعدا قاتتا أعور عين اليمنى كأشبه من رأيت بابن قاتل واضعا يديه على منكبي رجل يطوف بالبيت، فقلت من هذا؟ فقالوا هذا المسيح الدجال. تابعه عبد الله عن نافع. وبه قال حدثنا أحمد بن محمد المكي قال سمعت إبراهيم بن سعد قال حدثني الزهري عن سالم عن أبيه قال لا والله ما قال النبي صلى الله عليه وسلم لعيسى أحمر، ولكن قال بينما أنا نائم أدور بالكعبة فإذا رجل آدم السبط الشعر يهادى بين رجلين ينتف رأسه ماء، أو قال يهرق رأسه ماء، فقلت من هذا؟ قالوا ابن مريم. فذهبت ألتمس فإذا رجل أحمر جسيم جعد الرأس أعور عينه اليمنى كأن عينه عنبة طافية، فقلت من هذا؟ قالوا هذا الدجال وأقرب الناس به شبعا ابن قتل. قال الزهري رجل من خزاعة هلك في الجاهلية. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرنا أبو سلمة أن أبا هريرة رضي الله عنه وعنهم قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أنا أولى الناس بابن مريم والأنبياء وأولاد علات ليس بيني وبينه نبي. وبه قال حدثنا محمد بن سنان قال حدثنا فليح بن سليمان قال حدثنا هلال بن علي عن عبد الرحمن بن أبي عمرة عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا أولى الناس بعيسى بن مريم في الدنيا والآخرة. الأنبياء إخوة لعلات أمهاتهم شتى ودينهم واحد. وقال إبراهيم بن تهمان عن موسى بن عقبة عن صفوان بن سليم عن عطاء بن يسار عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحدثني عبد الله بن محمد قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن همام عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال رأى عيسى رجلا يسرق فقال له أسرقت؟ قال كلا والذي لا إله إلا هو. فقال عيسى آمنت بالله وكذبت عيني. وبه قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال سمعت الزهري يقول أخبرني عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم أنه سمع عمر رضي الله عنه يقول على المنبر سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا تطروني كما أطرت النصارى عيسى ابن مريم فإنما أنا عبده ولكن قولوا عبد الله ورسوله. وبه قال حدثنا محمد بن مقاتل قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا صالح بن حي أن رجلا من أهل خراسان قال للشعبي فقال الشعبي أخبرني أبو بردة عن أبي موسى الأشعري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أدب الرجل أمته فأحسن تأديبها وعلمها فأحسن تعليمها ثم أعتقها فتزوجها كان له أجران، وإذا آمن بعيسى ثم آمن به فله أجران، والعبد إذا اتقى ربه وأطاع مواليه فله أجران. وبه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن المغيرة بن النعمان عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تحشرون حفاة عراة غرلا ثم قرأ كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. فأول من يبسى إبراهيم ثم يؤخذ برجال من أصحابه ذات اليمين وذات الشمال فأقول أصحابي فيقال إنهم لم يزالوا مرتدين على أعقابهم منذ فارقتهم فأقول كما قال العبد الصالح عيسى بن مريم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. ذكر عن أبي عبد الله عن قبيصة قال هم المرتدون الذين ارتدوا على عهد أبي بكر فقاتلهم أبو بكر. باب نزول عيسى بن مريم صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا إسحاق قال أخبرنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا أبي عن صالح عن ابن شهاب أن سعيد بن المسيب
أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه وعنهم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده ليوشكن أن ينزل فيكم ابن مريم حكما عدلا ويكسر الصليب ويقتل الخنزير ويدع الحرب ويفيض المال حتى لا يقبله أحد حتى تكون السجدة الواحدة خير من الدنيا وما فيها. ثم يقول أبو هريرة واقرأوا إن شئتم وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. وبه قال حدثنا ابن بكير قال حدثنا الليث عن يونس عن ابن شهاب عن نافع مولى أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه وعنهم أن أبا هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف أنتم إذا نزل ابن مريم فيكم وإمامكم منكم تابعه عقيل والأوزاعي. بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما ذكر عن بني إسرائيل. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبو عوانة قال حدثنا أبو الملك بن عمير عن ربعي بن حراش قال عقبة بن عمرو لحذيفة ألا تحدثنا ما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال إني سمعته يقول إن مع الدجال إذا خرج ماء ونارا فأما الذي يرى الناس أنها النار فماء بارد وأما الذي يرى الناس أنه ماء بارد فنار تحرق فمن أدرك ذلك منكم فليقع في الذي يرى أنها نار فإنه عصب بارد. قال حذيفة وسمعته يقول إن رجلا كان في من كان قبلكم أتاه الملك ليقبض روحه فقيل له هل عملت من خير؟ قال ما أعلم. قيل له انظر. قال ما أعلم شيئا غير أني كنت أبايع الناس في الدنيا وأجازيهم فأنزل الموسر وأتجاوز عن المعسر فأدخله الله الجنة. قال وسمعته يقول إن رجلا حضره الموت فلما يئس من الحياة أوصى أهله إذا أنا مت فاجمعوا لي حطبا كثيرا وأوقدوا فيه نارا حتى إذا أكلت لحمي وخلصت إلى عزمي فانتحشت فخذوها فاطحنوها ثم انظروا يوما راحا فأذروه في اليم ففعلوا فجمعه الله تعالى فقال له لما فعلت ذلك؟ قال من خشيتك فغفر الله له. قال عقبة بن عمرو وأنا سمعته يقول ذلك وكان نباشا. وبه قال حدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرني معمر ويونس عن الزهري قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله أن ابن عباس وعائشة رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال لما نزل برسول الله صلى الله عليه وسلم طفق يطرح خميسة له على وجهه فإذا اغتم كشفها عن وجهه فقال وهو كذلك لعنة الله على اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد يحذر ما صنعوا. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن فراد القزاز قال سمعت أبا حازم قال قعدت أبا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنه 5 سنين فسمعته يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كانت بنو إسرائيل تسوسهم الأنبياء كلما هلك نبي خلفه نبي وإنه لا نبي بعدي وسيكون خلفاء فيكثرون. قالوا فما تأمرنا يا رسول الله؟ قال ابقوا ببيعة الأول فالأول أعطوهم حقهم فإن الله سائلهم عما استرعاهم. وبه قال حدثنا سعيد بن أبي مريم قال حدثنا أبو غسان قال حدثني زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد رضي الله تعالى عنه وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لتتبعن سنن من قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع حتى لو سلكوا جحر ضب لسلكتموه. قلنا يا رسول الله اليهود والنصارى؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم فمن؟ وبه قال حدثنا عمران بن ميسر قال حدثنا ابن الوارث قال حدثنا خالد عن أبي قلابة عن أنس رضي الله تعالى عنه وعنهم قال ذكروا النار والناقوس فذكروا اليهود والنصارى فأمر بلال أن يشفع الآذان وأن يوتر الإقامة. وبه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن أبي الضحى عن مسروق عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم كانت تكره أن يجعل يده في خاصرته وتقول إن اليهود تفعله. تابعه شعبة عن الأعمش. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنما أجلكم في أجل من خلا من الأمم ما بين صلاة العصر إلى مغرب الشمس وإنما مثلكم ومثل اليهود والنصارى كرجل استعمل عمالا
فقال من يعمل لي إلى نصف النهار على قيرات فعملت اليهود إلى نصف النهار على قيرات. ثم قال من يعمل لي من نصف النهار إلى صلاة العصر على قيرات فعملت النصارى من نصف النهار إلى صلاة العصر على قيرات. ثم قال من يعمل لي من صلاة العصر إلى مغرب الشمس على قيراتين قال ألا فأنتم الذين تعملون من صلاة العصر إلى مغرب الشمس على قيراتين ألا لكم الأجر مرتين. فغضب اليهود والنصارى فقالوا نحن أكثر عملا وأقل عطاء. قال الله وهل ظلمتكم من حقكم شيئا؟ قالوا لا. قال فإنه فضلي أعطيه من شئت. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عمرو عن طاووس عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنه قال سمعت عمر يقول قاتل الله فلانا ألم يعلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لعن الله اليهود حرمت عليهم الشحوم فجملوها فباعوها. تابعه جابر وأبو هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا أبو عاصم الزحاك بن مخلد قال أخبرنا الأوزاعي قال حدثنا حسان بن عطية عن أبي كبشة عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال بلغوا عني ولو آية وحدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج ومن كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن صالح عن ابن شهاب قال أبو سلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة رضي الله تعالى عنه قال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن اليهود والنصارى لا يسبغون فقالبوهم. وبه قال حدثنا محمد قال حدثنا حجاج قال حدثنا جرير عن الحسن قال حدثنا جندب بن عبد الله في هذا المسجد وما نسينا منذ حدثنا وما نخشى أن يكون جندب كذب على النبي صلى الله عليه وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كان في من كان قبلكم رجل به جرح فجازع فأخذ سكينا فحز بها يده فما رقى الدم حتى مات. قال الله عز وجل بادرني عبدي بنفسه فحرمت عليه الجنة. باب حديث أبرز وأقرع وأعمى. وبه قال حدثنا أحمد بن إسحاق قال حدثنا عمرو بن عاصم قال حدثنا همام قال حدثنا إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة قال حدثني عبد الرحمن بن أبي عمرة أن أبا هريرة رضي الله تعالى عنهم حدثه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم. قال وحدثنا محمد قال حدثنا عبد الله بن رجاء قال أخبرنا همام عن إسحاق بن عبد الله قال حدثني عبد الرحمن بن أبي عمرة أن أبا هريرة رضي الله تعالى عنه حدثه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن ثلاثة في بني إسرائيل أبرص وأكرع وأعمى بدأ الله عز وجل أن يبتليهم فبعث إليهم ملكا فأتى الأبرص فقال أي شيء أحب إليك؟ قال لون حسن وجلد حسن قد قذرني الناس. قال فمسحه فذهب فأوتي لونا حسنا وجلدا حسنا. فقال وأي المال أحب إليك؟ فقال الإبل أو قال البقر وشك في ذلك إن الأبرص بالأقرع. قال أحدهما الإبل وقال الآخر البقر فأوتي ناقة وشرا. فقال يبارك لك فيها. قال وأتى الأقرع فقال أي شيء أحب إليك؟ قال شعر حسن ويذهب هذا عني قد قدرني الناس. قال فمسحه فذهب وأعطي شعرا حسنا. قال فأي المال أحب إليك؟ قال البقر فأعطاه بقرة حاملا. وقال يبارك لك فيها. وأتى الأعمى فقال أي شيء أحب إليك؟ قال يرد الله إلي بصري فأبصر به الناس. قال فمسحه فرد الله إليه بصره. قال فأي المال أحب إليك؟ قال الغنم. فأعطاه شاة والدا فأنتج هذان وولد هذا فكان لهذا واد من الإبل ولهذا واد من بقر ولهذا واد من غنم. ثم إنه ذا الأبرص في صورته وهيئته. فقال رجل مسكين تقطع فيه الحبال في سفري فلا بلاغ اليوم إلا بالله ثم بك أسألك بالذي أعطاك اللون الحسن والجلد الحسن والمال بعيرا أتبلغ عليه في سفري. فقال له إن الحقوق كثيرة. فقال له كأني أعرفك لم تكن أبرص يقدرك الناس فقيرا. فأتاك الله تعالى فقال لقد ورثت كابرا عن كابر. فقال إن كنت كاذبا فصيرك الله إلى ما كنت. وأتى الأقرع في صورته وهيئته فقال له
مثل ما قال لهذا ورد عليه مثل ما رد عليه هذا، فقال إن كنت كاذبا فصيرك الله إلى ما كنت. وأتى الأعمى في صورته فقال رجل مسكين وابن السبيل وتقطعت بي الحبال في سفري فلا بلاغ اليوم إلا بالله ثم بك أسألك بالذي رد عليك بصرك شاة أتبلغ بها في سفري. وقال قد كنت أعمى فرد الله بصري وفقيرا فأغناني الله فخذ ما شئت فوالله لا أحمدك اليوم لشيء أخذته لله. فقال أمسك مالك فإنما ابتليتم فقد رضي الله عنك وسويت على صاحبيك. بسم الله الرحمن الرحيم. باب قول الله عز وجل أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم الكتاب المرقوم مكتوب من الرقم ربطنا على قلوبهم ألهمناهم صبرا لولا أن ربطنا على قلبها شططا إقراطا. الوصيد الفناء وجمعه والصائد ووصد. ويقال الوصيد الباب المقصدة المطبقة أرصد الباب وأوصد. بعثناهم أحيناهم أزكى أكثر ريعا فضرب الله على آذانهم فناموا رجما بالغيب لم يستبن. وقال مجاهد تضربهم. باب حديث الغار. وبه قال حدثنا إسماعيل بن خليل قال حدثنا علي بن مسهر عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بينما 3 نفر ممن كان قبلكم يمشون إذ أصابهم مطر فأووا إلى غار فانطبق عليهم فقال بعضهم لبعض إنه والله يا هؤلاء لا ينجيكم إلا الصدق فليدعو كل رجل منكم بما يعلم أنه قد صدق فيه. فقال واحد منهم اللهم إن كنت تعلم أنه كان لي أجير عمل لي على فرق من أرز فذهب وتركه وأني كنت عمدت إلى ذلك الفرق فزرعته فصار من أمره أني اشتريت منه بقرا وأنه أتاني يطلب أجره فقلت له اعمد إلى تلك البقر فسقها فقال لي إنما لي عندك فرق من أرز فقلت له اعمد إلى تلك البقر فإنها من ذلك الفرق فساقها. فإن كنت تعلم أني فعلت ذلك من خشيتك ففرج عنا فانساقت عنهم الصخرة. فقال الآخر اللهم إن كنت تعلم أنه كان لي أبوان شيخان كبيران وكنت آتيهما كل ليلة بلبن غنم لي فأبطأت عنهما ليلة فجئت وقد رقدا وأهلي وعيالي يتضاغون من الجوع وكنت لا أسقيهم حتى يشرب أبواي فكرهت أن أنقذهما وكرهت أن أدعهما فيستكنا لشربتهما فلم أزل أنتظر حتى طلع الفجر. فإن كنت تعلم أني فعلت ذلك من خشيتك ففرج عنا فانساقت عنهم الصخرة حتى نظروا إلى السماء. فقال الآخر اللهم إن كنت تعلم أنه كانت لي بنت عم من أحب الناس إلي وأني راودتها عن نفسها فأبت إلا أن آتيها ب100 دينار فطلبتها حتى قدرت فأتيتها بها فدفعتها إليها فأمكنتني من نفسها فلما قعدت بين رجليها قالت اتق الله ولا تفض الخاتم إلا بحقه فقمت وتركت 100 دينار. فإن كنت تعلم أني فعلت ذلك من خشيتك ففرج عنا ففرج الله عنهم فخرجوا. باب. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب قال حدثنا أبو الزناد عن عبد الرحمن حدثه أنه سمع أبا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول بينما امرأة ترضع ابنها إذ مر بها راكب وهي ترضعه فقالت اللهم لا تمت ابني حتى يكون مثل هذا فقال اللهم لا تجعلني مثله. ثم رجع في الثدي ومر بامرأة تجرر ويلعب بها فقالت اللهم لا تجعل ابني مثلها فقال اللهم اجعلني مثلها. فقال أما الراكب فإنه كافر وأما المرأة فإنهم يقولون لها تزني وتقول حسبي الله ويقولون لها تسرق وتقول حسبي الله. وبه قال حدثنا سعيد بن تليد قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني جرير بن حازم عن أيوب عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم بينما كلب يطيل بركية كاد يقتله العطش إذ رأته بغي من بغايا بني إسرائيل فنزعت موقها فسقته فغفر لها به. وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن أنه سمع معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنهما وعنهم
عام حج على المنبر فتناول قصة من شعر وكانت في يد حرسي فقال: يا أهل المدينة أين علماؤكم؟ سمعت النبي صلى الله عليه وسلم ينهى عن مثل هذه ويقول: إنما هلكت بنو إسرائيل حين اتخذ هذه نساؤهم. وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن أبيه عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنه قد كان فيما مضى قبلكم من الأمم محدثون، وإنه إن كان في أمتي هذه منهم فإنه عمر بن الخطاب. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن أبي عدي عن شعبة عن قتادة عن أبي الصديق الناجي عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كان في بني إسرائيل رجل قتل 99 إنسانا ثم خرج يسأل فأتى راهبا فسأله فقال له: التوبة؟ قال: لا. فقتله فجعل يسأل فقال له رجل: ائت قرية كذا وكذا، فأدركه الموت فنأى بصدره نحوها، فاختصمت فيه ملائكة الرحمة وملائكة العذاب، فأوحى الله إلى هذه أن تقربي وأوحى إلى هذه أن تباعدي، وقال: قيسوا ما بينهما، فوجد إلى هذه أقرب بشبر فغفر له. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح ثم أقبل على الناس فقال: بينما رجل يسوق بقرة إذ ركبها فضربها فقالت: إنا لم نخلق لهذا إنما خلقنا للحوث. فقال الناس: سبحان الله، بقرة تكلموا. قال: فإني أؤمن بهذا أنا وأبو بكر وعمر وما هما ثم. وبينما رجل في غنمه إذا عدا الذئب فذهب منها بشاة فضرب حتى كأنه استنقذها منه، فقال له الذئب: هذا استنقذها مني فمن لها يوم السبع يوم لا راعي لها غيري. فقال الناس: سبحان الله، ذئب يتكلم. قال: فإني أؤمن بهذا أنا وأبو بكر وعمر وما هما ثم. وبه قال حدثنا علي قال حدثنا سفيان بن عيينة عن مسعر عن سعد بن إبراهيم عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. وبه قال حدثنا إسحاق بن نصر قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن همام بن منبه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اشترى رجل من رجل عقارا له، فوجد الرجل الذي اشترى العقار في عقاره جردا فيها ذهب، فقال له الذي اشترى العقار: خذ ذهبك مني، إنما اشتريت منك الأرض ولم أبتع الذهب. وقال الذي له الأرض: إنما بعتك الأرض وما فيها. فتحاكما إلى رجل، فقال الذي تحاكما إليه: ألكما ولد؟ قال أحدهما: لي غلام، وقال الآخر: لي جارية. قال: أنكحوا الغلام الجارية وأنفقوا على أنفسهما منه وتصدقا. وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني مالك عن محمد بن المنكدر وعن أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله عن عامر بن سعد بن أبي وقاص عن أبيه أنه سمع يسأل أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنهما وعنهم: ماذا سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم في الطاعون؟ فقال أسامة: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الطاعون لص أرسل على طائفة من بني إسرائيل، أو قال على من كان قبلكم، فإذا سمعتم به بأرض فلا تقدموا عليه، وإذا وقع بأرض وأنتم فيها فلا تخرجوا فرارا منه. قال أبو النضر: لا يخرجكم إلا فرارا منه. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا داود بن الفرادي قال حدثنا عبد الله بن بريدة عن يحيى بن يعمر عن عائشة رضي الله عنها وعنهم زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الطاعون فأخبرني أنه عذاب يبعثه الله على من يشاء من عباده، وأن الله سبحانه جعله رحمة للمؤمنين. ليس من أحد يقع الطاعون فيمكث في بلده صابرا محتسبا يعلم أنه لا يصيبه إلا ما كتب الله له، إلا كان له مثل أجر شهيد. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليث عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها وعنهم أن قريشا أهمهم شأن المرأة المخزومية التي سرقت، فقالوا: من يكلم فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقالوا: ومن يجترئ عليه إلا أسامة بن زيد حب رسول الله صلى الله عليه وسلم.
فكلمه أسامة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أتشفع في حد من حدود الله؟ ثم قام فاختضب ثم قال إنما أهلك الذين قبلكم إنهم كانوا إذا سرق فيهم الشريف تركوه وإذا سرق فيهم الضعيف أقاموا عليه الحد وأيم الله لو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يدها. وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا عبد الملك بن ميسرة قال سمعت النزال بن سبرة الهلالية عن ابن مسعود رضي الله عنه قال سمعت رجلا قرأ آية وسمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ خلافها فجئت به النبي صلى الله عليه وسلم فأخبرته فعرفت في وجهه الكراهية وقال كلاكما محسن ولا تختلفوا فإن من كان قبلكم اختلفوا فهلكوا. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش وبه قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثني شقيق قال عبد الله رضي الله عنه وعنهم كأني أنظر إلى النبي صلى الله عليه وسلم يحكي نبيا من الأنبياء ضربه قومه فأدموه وهو يمسح الدم عن وجهه ويقول اللهم اغفر لي لقومي فإنهم لا يعلمون. وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا أبو عوانة عن قتادة عن عقبة بن عبد الغافر عن أبي سعيد رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم أن رجلا كان قبلكم رغته الله مالا فقال لبنيه لما حضر أي أب كنت لكم قالوا خير أب قال إني لم أعمل خيرا قط فإذا مت فأحرقوني ثم اسحقوني ثم ذروني في يوم عاصف ففعلوا فجمعه الله عز وجل فقال ما حملك قال مخافتك فتلقاه رحمة. وقال معاذ قال حدثنا شعبة عن قتادة سمع عقبة بن عبد الغافر قال سمعت أبا سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا أبو عوانة عن عبد الملك بن عمير عن ربعي بن حراش قال عقبة لحذيفة لا تحدثنا ما سمعت من النبي صلى الله عليه وسلم قال سمعته يقول إن رجلا حذره الموت لما أيس من الحياة أوصى أهله إذا مت فاجمعوا لي حسبا كثيرا ثم أوروا نارا حتى إذا أكلت لحمي وخلصت إلى عزمي فخذوه فاطحنوا فذروني في اليم في يوم حاد أو راح فجمعه الله فقال لما فعلت قال من خشيتك فغفر له. قال عقبة وأنا سمعته يقول. وبه قال حدثنا موسى قال حدثنا أبو عوانة قال حدثنا عبد الملك وقال يوم راح. وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني إبراهيم بن سعد عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كان رجل يداين الناس فكان يكون لفتاه إذا أتيت معسرا تجاوز عنه لعل الله أن يتجاوز عنا قال فلقي الله فتجاوز عنه. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا هشام قال أخبرنا معمر عن الزهري عن حميد بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كان رجل يسرق على نفسه فلما هزره الموت قال لبنيه إذ أنا مت فأحرقوني ثم اطحنوني ثم زروني في ذيه فوالله لئن قدر الله ليعذبني عذابا ما عذبه أحدا. فلما مات فعل به ذلك فأمر الله الأرض فقال اجمعي ما فيك منه ففعلت فإذا هو قائم فقال ما هملك على ما صنعت قال مخافتك يا ربي فغفر له. وقال غيره خشيتك. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد بن أسماء قال حدثنا جويرية بن أسماء عن نافع عن عبيد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال عذبت امرأة في هزة رتبتها حتى ماتت فدخلت فيها النار لا هي أطعمتها ولا سقتها إذا حبستها ولا هي تركتها تأكل من خشاش الأرض. وبه قال حدثنا أحمد بن يونس عن زهير
قال حدثنا منصور عن ربعي بن حداش قال حدثنا أبو مسعود عقبة قال قال النبي صلى الله عليه وسلم إن مما أدرك الناس في كلام النبوة إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن منصور قال سمعت ربعي بن حداش يحدث عن أبي مسعود رضي الله تعالى عنه وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. وبه قال حدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن الزهري قال أخبرني سالم أن ابن عمر حدثه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال بينما رجل يجر إزاره من الخيلاء خسف به وهو يتجلجل في الأرض إلى يوم القيامة. تابعه عبد الرحمن بن خالد عن الزهري. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا وهيب قال حدثنا ابن توس عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال نحن الآخرون السابقون يوم القيامة بين كل أمة أوتوا الكتاب من قبلنا وأوتيناه من بعدهم فهذا اليوم الذي اختلفوا فيه فغد لليهود وبعد غد للنصارى على كل مسلم في كل 7 أيام يوم فيغسل رأسه وجسده. وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا عمر بن مرة قال سمعت سعيد بن المسيب قال قدم معاوية بن أبي سفيان المدينة آخر قدمها فخطبنا فأخرج قبة من شعر فقال ما كنت أرى أن أحدا يفعل هذا غير اليهود وأن النبي صلى الله عليه وسلم سماه الزوريان الوصال بالشعر. تابعه بندر عن شعبة. بسم الله الرحمن الرحيم. باب المناقب وقول الله تعالى يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى الآية وجعلناكم شعوبا الآية وقوله واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وما ينهى من دعوى الجاهلية الشعوب النسب البعيد والقبائل دون ذلك. وبه قال حدثنا خالد بن يزيد الكاهلي قال حدثنا أبو بكر عن أبي حصين عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. قال الشعوب القبائل العظام والقبائل البطون. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد عن عبيد الله قال حدثني سعيد بن أبي سعيد عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قيل يا رسول الله من أكرم الناس قال أتقاهم قالوا ليس عن هذا نسألك قال فيوسف نبي الله. وبه قال حدثنا قيس بن حفص قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا كليب بن وائل قال حدثتني ربيبة النبي صلى الله عليه وسلم زينب بنت أبي سلمة قال قلت لها أرأيت النبي صلى الله عليه وسلم أكان من مضر قالت فمما كان إلا من مضر من بني النضر بن كنانة. وبه قال حدثنا موسى قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا كليب قال حدثتني ربيبة النبي صلى الله عليه وسلم وأظنها زينب قالت نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الدباء والحنتم والمقير والمزفة وقلت بها أخبريني النبي صلى الله عليه وسلم مما كان من مضر كان قالت فمما كان إلا من مضر كان من بلد النضر بن كنانة. وبه قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا جرير عن عمارة عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال تجدون الناس معادن خيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام إذا فقهوا وتجدون خير الناس في هذا الشأن أشدهم له كراهية وتجدون شر الناس ذا الوجهين الذي يأتي هؤلاء بوجه ويأتي هؤلاء بوجه. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا المغيرة عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم
أن النبي صلى الله عليه وسلم قال الناس تبع لقريش في هذا الشأن مسلمهم تبع لمسلمهم وكافرهم تبع لكافرهم والناس معادن خيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام إذا فقهوا تجدون من خير الناس أشد الناس كراهية لهذا الشأن حتى يقع فيه. باب وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى قال حدثنا شعبة قال حدثني عبد الملك عن طاووس عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم إلا المودة في القربى قال فقال سعيد بن جبير قربى محمد صلى الله عليه وسلم فقال إن النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن بطن من قريش إلا وله قرابة فنزلت عليه إلا أن تصلوا قرابة بيني وبينكم. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن إسماعيل عن قيس عن أبي مسعود يبلغ بها النبي صلى الله عليه وسلم قال من هاهنا جاءت الفتن نحو المشرق والجفاء وغلظ القلوب في الفدادين أهل الوبر عند وصول أذناب الإبل والبقر في ربيعة ومضر. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الفخر والخيلاء في الفدادين أهل الوبر والسكينة في أهل الغنم والإيمان يمان والحكمة يمانية. قال أبو عبد الله سميت اليمن لأنها عن يمين الكعبة والشام لأنها عن يسار الكعبة والمشأمة والميسرة واليد اليسرى الشوم والجانب الأيسر الأشام. باب مناقب قريش. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال كان محمد بن جبير بن مطعم يحدث أنه بلغ معاوية رضي الله تعالى عنه وهو عنده في وفد من قريش أن عبد الله بن عمرو بن العاص يحدث أنه سيكون ملك من قحطان فغضب معاوية فقام وأثنى على الله بما هو أهله ثم قال أما بعد فإنه بلغني إن رجالا منكم يتحدثون أحاديث ليس في كتاب الله ولا تكثر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فأولئك جهالكم فإياكم والأماني الذي تضل أهلها فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن هذا الأمر في قريش لا يعاديهم أحد إلا كفه الله على وجهه ما أقاموا الدين. وبه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن سعد حاف قال أبو عبد الله وقال يعقوب بن إبراهيم حدثنا أبي عن أبيه قال حدثني عبد الرحمن بن هرمز الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قريش والأنصار وجهينة ومزينة وأسلم وأسجع وغفار موالي ليس لهم مولى دون الله ورسوله. وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا عاصم بن محمد قال سمعت أبي عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يزال هذا الأمر في قريش ما بقي منهم اثنان. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن ابن المسيب عن جبير بن مطعم رضي الله تعالى عنه وعنهم قال مشيت أنا وعثمان بن عفان إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله أعطيت بني المطلب وتركتنا وإنما نحن وهم منك بمنزلة واحدة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما بنو هاشم وبنو المطلب شيء واحد. وقال الليث حدثني أبو الأسود محمد عن عروة بن الزبير قال ذهب عبد الله بن الزبير مع أناس من بني زهرة إلى عائشة رضي الله تعالى عنها وكانت أرق شيء عليهم لقرابتهم من رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث قال حدثني أبو الأسود عن عروة بن الزبير قال كان عبد الله بن الزبير أحب البشر إلى عائشة بعد النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وكان أبر الناس بها وكانت لا تمسك شيئا مما جاءها من رزق الله إلا تصدقت. فقال ابن الزبير ينبغي أن يؤخذ على يديها فقالت أي أخذ علي نذر إن كلمته فاستشفع إليها برجال من قريش وبأقوال رسول الله صلى الله عليه وسلم خاصة فامتنعت. فقال له الزهريون أقوال النبي صلى الله
الله عليه وسلم، منهم عبد الرحمن بن الأسود بن عبد يغوث ومسمر بن مخرمة إذا استأذنا فاقتحمي الحجاب ففعل، فأرسل إليها بمعشر رقاب فأعتقتهم ثم لم تزل تعتقهم حتى بلغت 40 وقالت: وددت أني جعلت حين حلفت عملا أعمله فأفرغ منه. باب نزل القرآن بلسان قريش. وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن ابن شهاب عن أنس أن عثمان رضي الله تعالى عنه دعا زيد بن ثابت وعبد الله بن الزبير وسعيد بن العاص وعبد الرحمن بن ثابت بن هشام فنسخوها في المصاحف. وقال عثمان لرهط القرشيين الثلاثة: إذا اختلفتم أنتم وزيد بن ثابت في شيء من القرآن فاكتبوه بلسان قريش فإنما نزل بلسانهم ففعلوا ذلك. باب نسبة اليمن إلى إسماعيل عليه السلام. منهم أسلم بن أفصى بن حارثة بن عمرو بن عامر من خزاعة. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن يزيد بن أبي عبيد قال حدثنا سلمة قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم على قوم من أسلم يتناضلون بالسوق فقال: ارموا بني إسماعيل فإن أباكم كان راميا وأنا مع بني فلان لأحد الفريقين فأمسكوا بأيديهم. قال: فقال: ما لهم؟ قالوا: وكيف نرمي وأنت مع بني فلان؟ قال: ارموا وأنا معكم كلكم. باب. وبه قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث عن الحسين عن عبد الله بن بريدة قال حدثني يحيى بن يعمر أن أبا الأسود الدوالي حدثه عن أبي ذر رضي الله تعالى عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم: ليس من رجل ادعى لغير أبيه وهو يعلمه إلا كفر بالله، ومن ادعى قوما ليس له فيهم نسب فليتبوأ مقعده من النار. وبه قال حدثنا علي بن عياش قال حدثنا حرير قال حدثني عبد الواحد بن عبد الله النصري قال سمعت واسلة بن الأسقع يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من أعظم الفراء أن يدعي الرجل إلى غير أبيه أو يري عينه ما لم تره أو تقول على رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لم يقل. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا حماد عن أبي جمرة قال سمعت ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم يقول: قدم وفد عبد القيس على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا: يا رسول الله، إن هذا الحي من ربيعة قد حالت بيننا وبينك كفار مضر، فلسنا نخلص إليك إلا في كل شهر حرام، فلو أمرتنا بأمر نأخذه عنك ونبلغه من وراءنا. قال: آمركم ب4 وأنهاكم عن 4: الإيمان بالله وشهادة أن لا إله إلا الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وأن تؤدوا إلى الله خمس ما غنمتم، وأنهاكم عن الدباء والحنتم والنقير والمزفة. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول وهو على المنبر: ألا إن الفتنة هنا يشير إلى المشرق ومن حيث يطلع قرن الشيطان. باب ذكر أسلم وغفار ومزينة وجهينة وأشجع. وبه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن سعد بن إبراهيم عن عبد الرحمن بن هرمز عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم: قريش والأنصار وجهينة ومزينة وأسلم وغفار وأشجع موالي ليس لهم مولى دون الله ورسوله. وبه قال حدثنا محمد بن غرير الزهري قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم عن أبيه عن صالح قال حدثنا نافع أن عبد الله رضي الله تعالى عنهما وعنهم أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال على المنبر: غفار غفر الله له، وأسلم سالمه الله، وعصية عست الله ورسوله. وبه قال حدثنا محمد قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي عن أيوب عن محمد عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أسلم سالمها الله، وغفار غفر الله لها. وبه قال حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان قال وحدثنا محمد بن بشار قال حدثنا
بن مهدي عن سفيان عن عبد الملك بن عمير عن عبد الرحمن بن أبي بكرة عن أبيه رضي الله تعالى عنه وعنه قال النبي صلى الله عليه وسلم أرأيتم إن كان جهينة ومزينة وأسلم وغفار خير من بني تميم ومن بني أسد ومن بني عبد الله بن غطفان ومن بني عامر بن صعصعة. فقال رجل خابوا وخسروا فقال هم خير من بني تميم ومن بني أسد ومن بني عبد الله بن غطفان ومن بني عامر بن صعصعة. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن محمد بن أبي يعقوب قال سمعت عبد الرحمن بن أبي بكرة عن أبيه رضي الله تعالى عنه وعنهم أن الأقرع بن حابس قال للنبي صلى الله عليه وسلم إنما بايعك سراق الحديد من أسلم وغفار ومزينة وأحسبه وجهينة. ابن أبي يعقوب شك قال النبي صلى الله عليه وسلم أرأيت إن كان أسلم وغفار ومزينة وأحسبه وجهينة خيرا من بني تميم وبني عامر وأسد وغطفان قالوا وخسروا قال نعم قال والذي نفسي بيده إنهم لا خير منهم. وبه قال حدثنا سليمان بن هرب قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن محمد عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنه قال أسلم وغفار وشيء من مزينة وجهينة أو قال شيء من جهينة أو مزينة خير عند الله أو قال يوم القيامة من أسد وبني وتميم وهوازن وغطفان. باب ذكر قحطان. وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني سليمان بن بلال عن ثور بن زيد عن أبي الغيث عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تقوم الساعة حتى يخرج رجل من قحطان يسوق الناس بعصاه. باب ما ينهى عنه من دعوى الجاهلية. وبه قال حدثنا محمد قال أخبرنا مخلد بن يزيد قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني عمرو بن دينار أنه سمع جابرا رضي الله تعالى عنه وعنهم يقول غزونا مع النبي صلى الله عليه وسلم وقد ساب معه ناس من المهاجرين حتى كثروا وكان من المهاجرين رجل لعاب فكسع أنصاريا فغضب الأنصاري غضبا شديدا حتى تداعوا وقال الأنصاري يا للأنصار وقال المهاجري يا للمهاجرين. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم فقال ما بال دعوى أهل الجاهلية ثم قال ما شأنهم فأخبر بكسعة المهاجري الأنصاري فقال النبي صلى الله عليه وسلم دعوها فإنها خبيثة. وقال عبد الله بن أبي بن سلول قد تداعوا علينا لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل. فقال عمر ألا نقتل هذا الخبيث يعني عبد الله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يتحدث الناس إنه كان يقتل أصحابه. وبه قال حدثنا ثابت بن محمد قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن عبد الله بن مرة عن مسروق عن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم وعن سفيان عن زبيد عن إبراهيم عن مسروق عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ليس منا من ضرب الخدود وشق الجيوب ودعا بدعوى الجاهلية. باب قصة خزاعة. وبه قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا إسرائيل عن أبي حسين عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال عمرو بن لحي بن قمعة بن خندق أبو خزاعة. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال سمعت سعيد بن المسيب قال البحيرة التي يمنع درها للتواغيت ولا يحلبها أحد للناس والسائبة الذي كانوا يسيبونها لآلهتهم فلا يحمل عليها شيء. قال وقال أبو هريرة قال النبي صلى الله عليه وسلم رأيت عمرو بن عامر الخزاعي يجر قصبه في النار وكان أول من سيب السوائب. قصة إسلام أبي ذر. وباب قصة زمزم. وبه قال حدثنا زيد بن أخزم قال حدثنا أبو قتيبة سلم بن قتيبة قال حدثني مثنى بن سعيد القصير قال حدثني أبو جمرة قال لنا ابن مسعود قال لنا ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم ألا أخبركم بإسلام أبي ذر قال قلنا بلى قال أبو ذر كنت رجلا من غفارة فبلغنا أن رجلا قد خرج بمكة يزعم أنه نبي فقلت لأخي انطلق إلى هذا الرجل وكلمه واتني بخبره فانطلق فلقيه ثم رجع فقلت ما عندك فقال والله لقد رأيت رجلا يأمر بالخير وينهى عن الشر
فقلت له لم تشفني من الخبر فأخذت جرابا وعصا ثم أقبلت إلى مكة فجعلت لا أعرفه وأكره أن أسأل عنه وأشرب من ماء زمزم وأكون في المسجد. قال فمر بي علي فقال كان الرجل غريب. قال قلت نعم. فقال انطلق إلى المنزل. قال فانطلقت معه لا يسألني عن شيء ولا أخبره. فلما أصبحت غدوت إلى المسجد لأسأل عنه وليس أحد يخبرني عنه بشيء. قال فمر بي علي فقال أما نال لرجل يعرف منزله بعد؟ قال فقلت لا. قال فانطلق معي. فقال ما أمرك وما أقسمك هذه البلدة؟ قال قلت له إن كتمت علي أخبرتك. قال فإني أفعل. قال قلت له بلغنا أنه قد خرج هاهنا رجل يزعم أنه نبي فأرسلت أخي ليكلمه فرجع ولم يشفني من الخبر فأردت أن ألقاه. فقال له أما إنك قد رشدت هذا وجهي إليك فاتبعني ادخل حيث أدخل فإني إن رأيت أحدا أخافه عليك قمت إلى الحائط كأني أصلح نعلي وأمضي أنت. فمضى ومضيت معه حتى دخل ودخلت معه على النبي صلى الله عليه وسلم فقلت له أعرض علي الإسلام فعرضه فأسلمت مكاني. فقال لي يا أبا ذر اكتم هذا الأمر وارجع إلى بلدك فإذا بلغك ظهورنا فاقتل. فقلت والذي بعثك بالحق لأصرخن بها بين أظهرهم. فجاء إلى المسجد وقريش فيه فقال يا معشر قريش إني أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فقاموا قوموا إلى هذا الصابي. فقاموا فضربت لأموت فأدركني العباس فأكب علي ثم أقبل عليهم فقال ويلكم تقتلون رجلا من غفار ومركم على غفار فأقلعوا عني. فلما أنا أصبحت غدا رجعت فقلت مثل ما قلت بالأمس. فقالوا قوموا إلى هذا الصابي فصنع بي مثل ما صنع بالأمس. فأدركني العباس فأكب علي وقال مثل ما قالته بالأمس. قال فكان هذا أول إسلام أبي ذر. بسم الله الرحمن الرحيم. باب جهل العرب. وبه قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن سيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال إذا سرك أن تعلم جهل العرب فاقرأ ما فوق 30 و100 في سورة الأنعام قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم إلى قوله قد ذلوا وما كانوا مهتدين. باب من انتسب إلى آبائه في الإسلام والجاهلية. وقال أبو عمر وأبو هريرة رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم إن الكريم ابن الكريم ابن الكريم ابن الكريم يوسف بن يعقوب بن إسحاق بن إبراهيم خليل الله. وقال البراء رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنا ابن عبد المطلب. وبه قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثني عمرو بن مرة عن سيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال لما نزلت وأنذر عشيرتك الأقربين جعل النبي صلى الله عليه وسلم ينادي يا بني فهر يا بني عدي ببطون قريش. وقال لنا قبيصة حدثنا سفيان عن حبيب بن أبي ثابت عن سيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال لما نزلت وأنذر عشيرتك الأقربين جعل النبي صلى الله عليه وسلم يدعوهم قبائل. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب قال حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يا بني عبد مناف اشتروا أنفسكم من الله يا بني عبد المطلب اشتروا أنفسكم من الله يا أم الزبير بن العوام عمة رسول الله يا فاطمة بنت محمد اشتريا أنفسكما من الله لا أملك لكما من الله شيئا فلاني من مالي ما شئتما. باب ابن أخت القوم ومولى القوم منهم. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس رضي الله تعالى عنه وعنهم قال دعا النبي صلى الله عليه وسلم الأنصار خاصة فقال هل فيكم أحد من غيركم؟ قالوا لا إلا ابن أخت لنا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم ابن أخت القوم منهم. باب قصة الحبش وقول النبي صلى الله عليه وسلم يا بني أرفدة. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم أن أبا بكر دخل عليها وعندها جاريتان في أيام من أن تغنيان وتدفقان وتضربان والنبي صلى الله عليه وسلم متغش بثوبه
فانتهرهما أبو بكر، فكشف النبي صلى الله عليه وسلم عن وجهه فقال: دعهما يا أبا بكر فإنها أيام عيد وتلك الأيام أيام منن. وقالت عائشة: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يسترني وأنا أنظر إلى الحبشة وهم يلعبون في المسجد، فزجرهم عمر، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: دعهم أمنا بني أرفدة، يعني من الأمن. باب من أحب أن لا يصب نصبه. وبه قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا عبدة عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت: استأذن حسان النبي صلى الله عليه وسلم في هجاء المشركين، قال: كيف بنسبي؟ فقال حسان: لأصلنك منهم كما تصل الشعرة من العجين. وعن أبيه قال: ذهبت أصب حسان عند عائشة فقالت: لا تصبه فإنه كان ينافق عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال أبو الهيثم: نفحت الدابة إذا رمت بحوافرها، ونفحه بالسيف إذا تناوله من بعيد. باب ما جاء في أسماء رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقول الله: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم، الآية، وقوله: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار، وقوله: من بعد اسمه أحمد. وبه قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثني مان عن مالك عن ابن شهاب عن محمد بن جبير بن مطعم عن أبيه رضي الله تعالى عنه وعنهم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لي 5 أسماء، أنا محمد وأحمد، وأنا الماحي الذي يمحو الله به الكفر، وأنا الحاشر الذي يحشر الناس على قدمي، وأنا العاقب. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا تعجبون كيف يصرف الله عني شتم قريش ولعنهم، يشتمون مذمما ويلعنون مذمما، وأنا محمد. باب خاتم النبيين. وبه قال حدثنا محمد بن سنان قال حدثنا سليم بن حيان قال حدثنا سعيد بن ميناء عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: مثلي ومثل الأنبياء كمثل رجل بنى دارا فأكملها وأحسنها إلا موضع لبنة، فجعل الناس يدخلونها ويتعجبون ويقولون لولا موضع اللبنة. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن عبد الله بن دينار عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن مثلي ومثل الأنبياء من قبلي كمثل رجل بنى بيتا فأحسنه وأجمله إلا موضع لبنة من زاوية، فجعل الناس يطوفون به ويتعجبون له ويقولون: هلا وضعت هذه اللبنة؟ قال: فأنا اللبنة وأنا خاتم النبيين. باب وفاة النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم توفي وهو ابن 63. وقال ابن شهاب: وأخبرني سعيد بن المسيب مثله. باب كنية النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن حميد عن أنس رضي الله تعالى عنه وعنهم قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم في السوق فقال رجل: يا أبا القاسم، فالتفت النبي صلى الله عليه وسلم فقال: سموا باسمي ولا تكتنوا بكنيتي. وبه قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا شعبة عن منصور عن سالم عن جابر رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سموا باسمي ولا تكتنوا بكنيتي. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن أيوب عن ابن سيرين قال: سمعت أبا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم يقول: قال أبو القاسم صلى الله عليه وسلم: تسموا باسمي ولا تكتنوا بكنيتي. باب وبه قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا الفضل بن موسى عن الجعيد بن عبد الرحمن قال: رأيت السائب بن يزيد ابن 94 جلدا معتدلا، فقال: قد علمت ما متعت به سمعي وبصري إلا بدعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن خالتي ذهبت بي إليه فقالت: يا رسول الله، إن ابن أختي شاك فادعو الله له. قال: فتعالي. باب خاتم النبوة.